السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تلاميذي الأعزاء تلاميذ أولى باك. مرحبا في فيديو جديد من سلسلة تمارين ولا إكزيرسيس ديال ترافاي إي بويسونس. داكوغ دونك وصلنا في ليكزيرسيس نيميرو 5. ما تجيوش عليها هادي راه هادي لا صيغة اللي حط يعني حاط لكم في انستغرام. دونك وصلنا تقريبا في التمرين رقم 5 يعني من السلسلة ديال التمارين. داكوغ دونك نحاولوا نكملوا هاد ليكزيرسيس. هو إكزيرسيس اللي هو اش غادي نقولوا كلاسيكي صافقين ليكزيرسيس اللي كيتحطوا بزاف. دونك انا غادي نحاول نركز لان الاكزيرسيس ساهل. نحاول يعني نركز لكم على النقاط اللي مهمين واللي كيتحطوا بزاف في الفاضل. دونك نبداو على بركه الله. دونك شنو قال لي في هذا ليكزيرسيس؟ قال لي ان كور سوليد اس سو ديبلاس سور ان راي يعني واحد السكه qui se trouve dans le plan vertical comme le montre la figure ci-dessus. D'accord, donc عندي هاد لا راي هاد السكه كتكون ثلاثه ديال لي بارتي. Première partie AP, deuxième partie BC et troisième partie CD. Première partie AP rectiligne, BC taille rectiligne مستقيمية و CD circulaire. Donc عطاني الطول ديال AP 4 متر. l'angle alpha donc هنا خاصني l'angle alpha هادي. l'angle alpha هي هادي. donc l'angle alpha هي 20 degrés. Partie rectiligne PC de longueur 6 mètres. Et la partie CD de rayon R. Donc la partie CD la partie c'est une partie d'un cercle. Donc R كتساوي 60 cm. بطبيعة الحال كنخدموش بالسنتيمتر خاصنا ضروري نحولو للمتر. اون دون G كتساوي 10 نيوتن بار كيلوغرام. لا ماس ديال لو كور اس هي 1 كيلوغرام. اي H هاد لا ديستونس H او هاد لا هوتور H 3/4 fois R. Donc on considère que les frottements sont négligeables sur la partie AP. On considère que les frottements sont négligeables sur la partie AP. Donnez les bilans. Première question, donnez les bilans des forces appliquées sur S lors du mouvement sur la partie AB. Puis représenter son échelle. Donc, je نطلب مني في هذا السؤال ديما كنطلب منك تسول راسك في الاكزامان ولا في الامتحان اسيدي شنو طلبوا مني. صافي شنو طلبوا مني انا في هذا السؤال؟ طلبوا مني لو بيلون دي فورس. لو بيلون دي فورس يعني جرد القوى. متفقين؟ دونك غادي نخلي جوست هاد لابارتي هادي. نطلبوا مني يعني لو بيلون دي فورس. لو بيلون دي فورس يعني كنا كيسين ان دونك اول حاجه كتكتب لي سيستيم داكور دو بوين اكولاد دو كور اس la collade bilan des forces. Bilan des forces. Donc, première force, il y a la force du poids. Donc, on a la force du poids. Deuxième, on a le poids du corps S. Deuxième force, c'est la force appliquée par le plan incliné. Le plan incliné, ça fait une force quand c'est la réaction. C'est la réaction du plan incliné. Réaction du plan incliné. Donc je باقي لي شي فورس هنا. دونك ما كاين حتى شي فورس. دونك باقي دونك عندي تما يعني جوست دو فورس اللي عندي. داكوغ دونك جوج لي فورس هما اللي عندي. دونك شنو طلب مني ابخي؟ طلب مني يعني نمثل يعني لي فورس اللي عندي على هاد الجسم يعني في هاد لو بلون انكليني. داكوغ في هاد لو بلون انكليني. دونك هاد البلون اوريزونتال خاصني نرسمو بحال هكا. غاف دونك عندي هدا هو لو كور اس. بروميير فورس غتكون عندي هي لا فورس نقدرو نرسمو هي لا فورس بي فورس دو بوا. داكوغ فورس دو بوا غادي تكون فيرتيكال يعني واش عقولي بحال هكا كتكون فورس دو بوا فيرتيكال توجور ماشي ترسمها بيربونديكولير. هذا كتخطا كديروه فيرتيكال. لا دوزيام فورس هي لا فورس ار بويسك لي فروتمون نيجليجابل. دونك ار غتكون عموديه على لو بلون. ار غتكون عموديه وهذه هي ار. وغترسم ليها بعلامه يعني ديال زاويه قائمه يعني ان بين الاستاذ ان لا فورس راه عموديه بطبيعه الحال. داكوغ دونك deuxième question
calculer le travail du poids lors de déplacement. صافي هما قال لي بعدا أول ما رسمنا هاد ليكواسيون إيشيل هو قال لي أسيدي يعني عطيني هاد عطيني لو طرافاي دو بوا فهاد لو ديبلاسمون. دونك لو طرافاي دو بوا فهاد لو ديبلاسمون شنو غيساوي ليا؟ شنو غيساوي ليا؟ لو طرافاي دو بوا كيسيون دو 1 طرافاي دو بوا لور دو ديبلاسمون أ بي. دونك هذا هو ديبلاسمون أ بي، الجسم كينتقل من هاد لو بوان لهاد لو بوان هو اللي كيهمني. لو طرافاي دو بوا قلنا كيساوي هو بليس او موان ام جي اش، بليس او موان ام جي اش ولا ام جي زد ا موان زد بي. دونك كناخدو ام جي زد ا موان زد بي الا كان عندي اش، الا كان عندي يعني لو كور كنديرو بلوس ام جي اش الا كان الكور يعني ديسون، كنديرو موان ام جي اش الا كان الكور يعني ال مونت. داكوغ دونك هنا الجسم راه كينزل، دونك عندي غتكون عندي هادي هي او زد، غيكون عندي هذا هو او زد. داكوغ دونك زد بي هي هادي، زد بي هي هاد لو بوان تبقى كونفوندي مع او. داكوغ وزد ا غتكون هي هادي لا بروجيكسيون ديال ا هي زد ا هي هادي. دونك هادي هي لا هوتور اش، لا هوتور اش هي هاد لا ديستونس هادي. دونك من هنا حتى لهنا هادي هي لا هوتور اش. دونك شنو غادي ندير انا؟ غادي ندير واحد الازاحه على الاش، غادي نجيب لهنا ندير واحد الكونستراسيون نجيب لهنا. داكوغ دونك شنو غتولي عندي؟ غتولي عندي هاد التريونغل هاد، غيولي عندي هاد التريونغل هادي هي اش، هادي هي الفا، وهادي هي لا ديستونس الفا. دونك اش شنو كتمثل ليا؟ يعني بالنسبه لالفا كتمثل ليا لوبوزون، الكوتي اوبوزي. داكوغ دونك اش كتمثل ليا لوبوزي، دونك غادي نمثلو يعني لوبوزون الكوتي اوبوزي. دونك غادي نديرو سينوس الفا. دونك هنايا شنو غنديرو؟ انا بلا نسيت ما قلنا شنو نديرو هنايا. هنا الكور ال ديسون نديرو بلوس ام جي اش. دونك غنديرو سينوس الفا كتساوي سيدي هي اش المقابل على الوتر اللي كيشوف في الزاويه قائمه هو الوتر اللي كوتينوس ا بي. دونك اش كتساوي لي ا بي سينوس الفا، اش كتساوي ا بي سينوس الفا. وما تنساش كل مره دير ليه اون صافي. دونك صافي انا ندير ليه شويه التوابل في الامتحان، ما ديرش داكشي ناشف. داكوغ شويه التوابل. دونك هنا عندنا لو طرافاي دو بوا شنو غيساوي لي؟ غادي نعوضو باش نعوضو خرجتنا هي ا بي سينوس الفا. دونك لو طرافاي دو بوا سيدي لوغ دو ديبلاسمون ا بي كيساوي لي هو ام جي ا بي سينوس الفا. دونك التلاميذ بارفوا دي زايد كيجي يكتبو في بلاصه بلاصه ما كتبقاش ليه بلينا ام جي ا بي سينوس الفا، كيجي كيكتب في بلاصه ام جي ا بي سينوس الفا. خطا حطيتيها الاستاذ يعني سون ديمونستراسيون بدون برهان، راه ما غاديش يحسبها لك، غادي يحسب لك 4 نقطة ولا شوف شنو غيحسب لك. غايقول لك نقلتيها تقدر كاع يحتاج زيرو يقول لك نقلتيها. دونك سيل بوكلي حاول تكتبوا هاد لا غولاسيون يعني افيك ديمونستراسيون. دونك لا كيسيون الاخرى اللي تابعها شنو قال لي؟ قال لي كالكول طرافاي دو بوا. دونك هنا غادي نديرو لو كالكول. داكوغ دونك خصنا نديرو الكالكول، ما عليناش نديرو الكالكول. لا ماس ام بزاف كيهمهم الكالكول. جي كتساوي 10، ا بي عطاوني كتساوي 4 متر ما عنديش مشكل، و الفا كتساوي سينوس 20 دوغري. داكوغ دونك غادي نديرو كالكول. دونك نتا منها تستافد منها كيفاش كندير كالكولاتريس. كاين اللي باقي ما كيعرفش ماشي مشكل. سينوس 20 كالكولاتريس راه مضبوطه على الراديان، يعني غادي نكتب 20 اوتوماتيكمون راه هو عارف انني راديان. دونك لو طرافاي غيساوي ليا سيدي هو 13 avec 13.68 جول. وديما نكتب لو طرافاي دو بوا من اتال بي كادغي لو ريزولتا. دونك ما تخليش داكشي يعني ني با اونكادغي باش تسهل على الاستاذ ديالك يعني يلقى النتيجه في التصحيح. وهذا غادي يكون انه يقدر يتعاون معاك بدون يعني لا شعوريا يقدر يتعاون معاك يعني في التصحيح حتى هو يتساهل معاك. دونك كيستيون نيميرو وصلنا في بي سي جو بونس. لور دو ديبلاسمون بي سي لا قال لي كالكول طرافاي دو لا فورس ار. دونك لو طرافاي دو لا فورس ار هنايا يعني فهاد لا بارتي هادي. دونك دابا الشكل عندي ما كاين لا شنو.
دونك لو طرافاي ديال ار في هاد لوكا عندي ار كي دايره مع ا بي بيربونديكولير. دونك قلنا في الدرس ان اي فورس لو طرافاي ديالها داكوغ. دونك قلنا اي فورس لو طرافاي ديالها لو طرافاي ديال ار كيساوي ليا فون لوغ دو ديبلاسمون ا بي كيساوي ليا هو ار fois AP. D'accord. Ou puisque هاد R est perpendiculaire à la AP, donc le travail ديال R est égal à 0. D'accord, est égal à 0. Donc je sais pas la caméra علاش je sais pas la caméra علاش يعني كتزيد في اللومينوزيتي ديالها فاش كنكليكيها. donc c'est pas grave. donc lors du déplacement PC باش كنوصلوا للPC قال لك on considère que le frottement est équivalent à une force F. donc la partie PC les frottements راه كاينين constante et tangente à la trajectoire PC. donc قال لك les forces de frottement راه constante فهاد لا بارتي يعني حنا كنحسبوا الطرافاي ديال une force constante ديما خاص تكون ديما la force constante et tangente à la trajectoire PC. calculer le travail du poids فهاد la partie BC. question اللي بعدها calculer le travail de la force de frottement pour la partie BC. donc tout d'abord question juge واحد جوج قال لي calculer le travail du poids BC. donc هنا في la partie BC le poids هذه هي BC او هذا vecteur déplacement BC. le travail du poids perpendiculaire toujours à BC. donc قلنا فاش كيكون الطرافاي فاش كيكون الفيكتور فورس إذا la force est perpendiculaire à vecteur déplacement le travail كيساوي 0. donc غتكتب ليه est égal à 0 car vecteur P est perpendiculaire à BC. انت غتكتب ليه est perpendiculaire à BC tout simplement. donc بالنسبه للكيستيون جو جوج شنو غنديرو قال لي calculer le travail des forces de frottement. force de frottement خاصك ترسمهم باش تعرف باش تحسب le travail ديالهم خاصك ترسمهم. donc هي كتساوي ديال la force F fois le vecteur BC. هنا كنحسبو le travail من P حتى ل C. donc le travail de la force F راه كيساوي هو F fois BC كيساوي هو F fois BC كوسينوس الزاوية اللي بين F و BC. donc BC هي هادي صافي و F صافي غتكون مركز مساحة التماس من هاد المركز ديال السيرفاس وغادي بالعكس ديال لو سونس دو موفمون. دونك قالوا لي ان اف لا طونجونت تراجيكتوار يعني طونجونت البيسي مماسة للبيسي و بيسكو لو سونس دو موفمون هو هذا الجسم راه كيمشي في هاد لو سونس هذا الجسم راه فات لا بارتي بي وغادي دابا يعني فهاد لا بارتي بيسي. دونك هنا لو سونس دو موفمون هو هذا ديما اف راه كتكون في لو سونس اوبوزي دو موفمون. داكوغ دونك لونغ اللي غادي يكون اونتر بي سي و اف هاد لوكا كيكون هو بي هو بي. دونك قلت لكم الا كان دو فيكتور يعني كونفوندي مطابقين دو سونس اوبوزي لونغ بيناتهم هو بي. كانوا دو ميم سونس كونفوندي لونغ هو زيرو. كوسينوس بي هو ناقص واحد. دونك كتكون هي ناقص اف فوا بي فوا بي سي. دونك اف عطاوني لا فالور ديالها اولا. donc calcule le travail de la force F. donc le travail de la force F donc بالنسبة لا فورس F كان ناقصنا واحد المعطى ديال 2 نيوتن. داكوغ دونك بالنسبة لا فورس F يعني الشدة ديالها هي 2 نيوتن. داكوغ دونك هذا المعطى هو اللي كان ناقص في 80 راه نزيدتو دونك ماشي با غاف. دونك F كتساوي هي موان 2 نيوتن فوا بي سي قالوا لي كتساوي 6 متر. دونك 2 فوا 6 هي 12 دونك هي موان 12 جول. دونك قالوا لي calculer le travail de F et donner sa nature. donc puisque le travail de F est négatif, d'accord, تقول لي puisque بما ان le travail de F est inférieur à 0 est négatif, donc c'est un travail résistant. c'est un
Le travail de F est un travail. Le travail de F c'est un travail résistant. Résistant. هذه هي صنعت. D'accord. Donc بالنسبة للكيستيون نمشيو دابا للبارتي سي دي. غنمشيو دابا للبارتي سي دي اللي شوية انتيريسونت. Donc la partie CD est une partie circulaire. Lors du déplacement CD, on considère que les frottements sont équivalents à une force F'. Donc les frottements n'ont pas de la partie F' tangente à la trajectoire. Le frottement avec une tangente à la trajectoire avec une constante et qu'au sens est opposé au sens du mouvement. Après, le sens de la défense avec opposé au sens du mouvement. Et son intensité est prime taillée de Newton. D'accord. Donc, je n'ai la question. Trouver l'expression de l'angle θ d'après le schéma en fonction de R et H. Donc, l'expression, il y a donné l'expression, je calculer θ, donner l'expression en fonction de R et H, de la hauteur H. Puis, il y a calculer θ en radian. Donc, on va aller دقة نلقاو ديك الثيتا. دونك نورمالمون يعني هاد ليكزيرسيس ما غاديش يقول لك كالكولي ثيتا، غادي يقول لك كالكولي طرافاي دو بوا. دونك هاد يعني هاد التمرين محطوط يعني باغ ايطاب، تمشي ايطاب باش تلقى لو طرافاي دو بوا. مزيان، حنا بغينا هكا باش نمشيو بشويه ونفهموا شنو غادي ندير. دونك هنا بالنسبه للثيتا كيفاش غادي نجبدوها، يعني انا نعاود رسم الشكل. عندي هذا هو الشكل. D'accord, donc عندي هادي هي θ، هادي هي لا ديستونس H، هادي هي R وهادي هي C، دونك هادي هي O. هادي O كاين فرق بين O و θ. θ كتكون بحال هكا، θ كنكتبو بحال هكا، هي θ. D'accord. اما اورا كنكتبها بحال هكا تو سامبلومون. دونك هنايا تيتا غنشوفوها كيفاش غنجبدوها، يعني اون فونكسيون ديال المعطيات اللي عندنا في التمرين. دونك تيتا غادي نحاول نستغل هاد الموديلات اللي عندي هنا. دونك غادي ندير الاسقاط ديال هاد التي على هاد لابارتي هادي وعلى هاد الغواص ديال هاد المقص هذا. دونك هاد الاسقاط غنسميه دي بريم. الاسقاط ديال التي على هاد لاكس ولا على هاد الغواط غنسميها دي بريم. داكوغ. دونك هنايا تيتا غنشوفو واش غادي نخدمو. عندي هاد لابارتي هادي او دي بريم جو كوني با. عندي هاد لابارتي هادي جو لو كوني هي اف، كنعرفو اف. وهاد لابارتي مكنعرف عليها والو، هادي ميمكنليش نستغلو. هاد لابارتي هادي ميمكنليش نخدم بها، ما عندها حتى شي علاقة ب اش. داكوغ، نتوما تعرفو علاش. هاد لابارتي او دي بريم نقدر نستغلها تعرفين علاش، حيت عندها علاقة ب اش. دونك علاش هاد لابارتي او دي بريم عندها علاقة ب اش. دونك هادي معندهاش علاقة ب اش وهادي عندها بعلاقة اش. دونك نتا غادي تكون فهمتي. دونك دابخي يعني بليزيور اكزيرسيس، هاد لابارتي هادي من هنا حتى لهنا شنو كتمثل ليا؟ كتمثل ليا ار. من هنا حتى لهنا هي ار، هي الغايون دو لا تراجيكتوار، يعني غايون ديال هاد البارتي سيركولار. عارفين؟ دونك هاد لابارتي او دي بريم شنو كتساوي؟ كتساوي ليا هي ار ناقص هاد لابارتي هادي اللي بالخضر. دونك هاد لابارتي هادي في الواقع راه هي اش. دونك بدات كتبان لينا الفكره كيفاش غادي ندخلو اش. داكوغ. دونك هما شنو طلبوا مني تيتا يعني اون فونكسيون ديال ار اي اش. ار هي يمكن نجبدها، هاد الطيل غادي نستغلو. دونك هاد الطيل ما غاديش نستغلو. دونك علاش؟ لانه ما عندوش علاقه باش. اللي عنده علاقه باش هو هذا. علاش؟ لانه الا درت هاد او دي بريم هي اش، هي هاد لا ديستونس هادي هي ار ناقص لا ديستونس اللي هي اش. داكوغ. دونك هاد او دي بريم شنو كيمثل ليا؟ او دي بريم كيمثل ليا هو المحاذي ديال تيتا، يعني لاجاسون. دونك غادي نخدمو باش نخدمو بكوسينوس تيتا. دونك غادي نديرو كوسينوس تيتا كيساوي ليا هو او دي بريم على او دي. داكوغ.
او دي بريم اش كيساوي او دي بريم كيساوي هو او سي ناقص ناقص دي بريم سي ناقص دي بريم سي. شنو هي او سي؟ او سي هي ار و دي بريم سي هي اش. داكوغ دونك غادي نجي نعوض هاد او دي بريم هنايا، نعوضها هنايا، دونك كتساوي ليا هي ار ناقص اش على ياش على او دي. او دي فين هي او دي؟ هي هادي هي ار. دونك كوسينوس تيتا كيساوي هو ار ناقص اش على ار. دونك كوسينوس تيتا شنو غيساوي؟ ار على ار، غادي نفرق هاد الجوج غتولي هي ار على ار ناقص اش على ار، غنمشي غير بشويه. دونك هي واحد كوسينوس تيتا كيساوي واحد ناقص اش على ار. دونك حتى لهنا مزيان، حتى لهنا راه مزيان. صافي ندير هو فونكسيون ديال يعني كوسينوس تيتا اون فونكسيون ديال اش اي ار. صافي هذا هو التعبير اللي خصنا نوصلو ليه. دونك تيتا كتساوي كوسينوس موان زان ديال ان موان اش على ار. شنو هي هذا موان زان؟ كتسمى الداله العكسيه. دونك انا مبغيتش كوسينوس، بغيت تيتا. يعني كوسينوس تيتا شنو كيساوي؟ كيساوي هو واحد ناقص اش على ار. كوسينوس تيتا كيساوي واحد ناقص اش على ار. وانا بغيت نعطيش كوسينوس بغيت كنبقى نديرو ملي كندير الكالكوليتريس كنديرو هنا تيتا كنديرو شيفت كوس كيعطينا الداله العكسيه. صافي الداله العكسيه ديال كوس. داكوغ وكنكتبو ديك لا فالور اللي ان موان اش سور اي كنكتبوها لداخل ديال كوسينوس موان زان. دونك تيتا كتساوي كوسينوس موان زان ديال اش؟ يعني ديال واحد ناقص اش على ان. داكوغ دونك قال لي كالكولي تيتا. غادي نكالكوليو دابا تيتا سيدي كتساوي كوسينوس موان زان ديال ان اش. شحال عطاوني كتساوي في ليكزيرسيس؟ قال لي كتساوي هي 3 على 4، كتساوي على 3 على 4 ار. دونك ها هي عطاوني ان اش كتساوي 3 على 4 ار. غادي نجيو نعوضوها. هي اش ناقص 3 على 4 فوا ار سور ار. دونك تيتا كتساوي دونك 3 غتمشي ليا ار مع ار غتبقى ليا 3 على 4 على 1. دونك هي كوسينوس موان زان ناقص 1 ناقص 3 على 4. دابا غادي نحسبها. دونك من الأحسن نديرو نحاولو الكالكوليتريس راديان. كتجيني كتطلب راديان لأنها طلبها مني براديان. داكوغ طلبها مني براديان. داكوغ دونك غادي ندير شيفت كوس فتحنا القوس ناقص 3 سيكور شحال هي 1.32 راديان. تقريبا 1.32 راديان. دونك تيتا جات ليا 1.32 راديان. دونك نتا إلا بغيتي تيتا كدير شيفت كوس، يعني كدير الدالة العكسية ديال تيتا تو سامبلومون. راه سي فاسيل. داكوغ دونك حتى لدابا جو بونس راه مزيان. دونك وصلنا دابا الدقيقة 23. خليك معايا، صبر معايا، مبقى لنا والو، نساليو ليكزيرسيس. دونك هنايا قال لي ديدويغ لا لونغور دو لارك سي دي. دونك هادشي كامل باش نحسبو طرافاي دو بوا. بين ما هو يقول لي اوتوماتيكمون ديريكت، يعني ماشي ديريكت يقول لي حسب طرافاي دو بوا. هو داك قسم لي السؤال 3 مراحل. الاول قال لك حسب لي تيتا، الثاني حسب لي سي دي، الثالث غيقول لك حسب لي طرافاي دو بوا. دونك ماشي مشكل. المشكل حنا غنحسبو داك يعني الطرافاي ديال الطرافاي دو بوا على لارك سي دي. دونك لارك سي دي اش كيساوي؟ لارك سي دي، هاد لارك سي دي شفنا هنا في الدرس تاع الغوطاسيون ان لابسيس لابسيس كورفيلين دلتا اس كيساوي هو ار الغايون ار فوا تيتا ولا دلتا تيتا. داكوغ لا ميم شوز. يعني ديما الا عندك واحد المسافه اللي هي كورفيلين راه كتساوي هي الغايون في ديك الزاويه اللي كتشوف فيها. لا ميم شوز. يعني هاد لاك هذا اللي عندك سي دي راه كيساوي الغايون ديال لا بارتي سوبيريور في الزاويه اللي كتشوف فيه. دونك كل ما تزاد هاد لاك كل ما كتزاد مع هاد الزاويه هادي تو سامبلومون. دونك انا عندي الشكل عندي هو هذا.
دونك هذه هي ار وهذا هو سي دي. دونك سي دي اللي غنديرو ليه قوس يساوي هي ار فوا تيتا. دونك تيتا راه ديجا حسبناها هي 1.32 راديان و ار راه عطاوه ليا في اكزيرسيس جو بونس. دونك ار تقريبا 60 سنتيمتر. دونك سي دي يساوي هو 60 سنتيمتر. ما غاديش نخليوها بالمتر باش نحولوها للمتر، ما غاديش نخليوها بالسنتيمتر، غنحولوها للمتر غنضربوها في 10 أس ناقص جوج باش تولي بالمتر. هو تيتا اللي هي 1.32 راديان. دونك سي دي تساوي سي دي دونك هي نديرو 60. دونك الريزلtat تخرج ليا 0.79 داكوغ متر من طبيعة الحال. دونك question prochaine, la question suivante. Donc calculer le travail du poids lors du déplacement. دونك هنا الترافاي دو بوا كاينه واحد الطريقه ساهله في هذا ليكزيرسيس، الحل ساهل داكوغ. دونك الترافاي دو بوا ما غاديش نخدم انا بالطريقه السهله لان ما كيهمنيش انا الطريقه ديال ليكزيرسيس. نوريكم الطريقه السهله ولكن غنوريكم الطريقه اللي كنخدموا فيها في توت لي زيكزيرسيس. دونك هاد الطريقه ديال ليكزيرسيس lors du déplacement, le travail du poids lors du déplacement c'était. Donc عندي le travail du poids كيساوي قلنا هو plus ou moins mgh d'accord plus ou moins mgh. هذا اش اللي عندي هنايا راه هي اش اللي خاصنا نحسبو، يعني هاد اش راه هو الطوغ اش. دونك هنا غنديرو موان علاش لان الكوك كيطلع يعني فيغ لو هو. دونك هذا هو لو بوين سي، هذا هو لو بوين تي عفوا هذا هو لو بوين تي داكوغ. دونك حنا نورمالمون واش غنديرو غنرسمو لاكس او زد، غادي نرسمو لاكس او زد، غنديرو لا بروجيكسيون ديال دي على هاد لاكس تعطينا هادي هي زد دي. غنديرو لا بروجيكسيون ديال سي هذا تعطينا هي مثلا هي او، هادي هي زد سي هي او. دونك هاد لا ديستونس من هنا حتى لهنا هي اش، هاد لا ديستونس هي اش. دونك هاد لا ديستونس اش هي اللي عطاوني هما في التمرين. دونك انا كنوريك يعني بصفه عامه في اي اكزيرسيس شنو خاصك دير. اول حاجه غترسم لاكس او زد، غادي تشوف شكون هو البوين دي ديبار شكون هو البوين داريفي، غادي دير زد دي موان زد او وتجبد هاد لا روتور اش. هاد لا روتور اش شنو غندير لها؟ غندير لها واحد الازاحه غادي نجيبها لهنايا صافي، غادي نجيبها لهاد لابارتي هنايا لان انا هنا باش غادي نخدم صافي غادي نخدم في هاد لابارتي هادي تو سامبلومون. دونك عندي هنا واحد لونغل ثيتا. دونك غادي نرسم الشكل مزيان باش ما سميتوش. دونك ملي عرفت دابا اش، ملي عرفت انا اش دابا، دونك هذه هي اش، هذه هي لا روتور اش داكوغ. هذه هي تيتا، هذا لو بوين او، هذا سميناها دي بريم وهذه سميناها سي وهذه هي دي داكوغ. دونك هاد لا ديستونس اش نورمالمون كيفاش خصك تجبدها نديرو صناحه ما كنعرفوش دوك الاسئله الاولين نفترضوا ما خرجناهمش. دونك اسيدي اش شنو كتمثل ليا اش هنايا هي دي بريم سي. دونك غادي دير دي بريم سي كتساوي هي هاد لا ديستونس هادي ناقص هاد لا ديستونس هادي اللي بقات ليا تو سامبلومون داكوغ. دونك غنفترض حنا الكيسيون الاولين بحال ما شفناهم داكوغ. دونك دي بريم دونك هاد لا ديستونس اش اللي هي دي بريم سي هي اش متفقين راه كتساوي هي هاد لا ديستونس هادي من هنا حتى لهنا اللي هي ار ناقص هاد ديستونس من هنا هي او دي بريم. دونك غنديرو هي غنكتبو بلي بوين او سي ناقص او دي بريم ناقص او دي بريم. او سي هي ار هذا من هنا حتى لهنا هي الغايون، او دي بريم كتمثل ليا هي المحاذي هي الكوسينوس متفقين. دونك غتكون هي كوسينوس ثيتا غادي نديرو ناقص او دي بريم ورجع عاوتاني كوسينوس ثيتا. عندي كوسينوس ثيتا راه كيساوي هو او دي بريم، او دي بريم على دي بوسينوس هو ار متفقين. دونك بحال عاودنا نخدمها ولكن مزيان باش تفهم لا ديمارش كيفاش كنديرو توجور. دونك انا كنقلب على اش او دي بريم هي ار فوا كوسينوس ثيتا دونك غادي نعوضها هنايا او دي بريم هي ار كوسينوس ثيتا. دونك اش شنو غتولي ليا اش هي ار ناقص او دي بريم هي ار كوسينوس ثيتا. ار كوسينوس ثيتا
دونك اش كتساوي ار فاكتور ديال 1 موان كوسينوس تيتا. داكوغ. دونك فينالمون شنو غادي دير؟ دونك لو طرافاي دو بوا لور دو ديبلاسمون من سي ل تي، لور دو ديبلاسمون من سي ل تي كيساوي هو ناقص ام فوا جي ناقص ام فوا جي. داكوغ. في اش قلنا هي ار فاكتور ديال 1 موان كوسينوس تيتا. صافين. دونك نقدر نعوض تيتا عندي ار عندي لا ماس هي 1 جي هي 10 ار هي 60 سنتيمتر كنضربها في 10 بويسونس موان 2 فاكتور ديال 1 موان كوسينوس ديال 1.32 راديان ونزت. داكوغ. لو طرافاي دو بوا شحال غيخرج ليا؟ يخرج ليا ناقص موان 4.5 جول. داكوغ. دونك جو بونس شي كيسيون خاصة هنايا، الكيسيون مكايناش في لا سيري غادي نزيدها. داكوغ. دونك هذا هو لو طرافاي دو بوا. الطريقة اللي ساهلة كنت غادي نقول لكم، الطريقة اللي ساهلة عندنا اش عطاوني في التمرين كتساوي هي 4 على 3 ار. صافين. غادي نعوضو اوتوماتيكمون اش في 4 على 3 ار ونحسبو ناقص ام جي، حيت عطاوني ما في الاول ليزيرسيس قال لي ان اش كتساوي 4 سور 3 فوا ار. داكوغ. دونك هنا وريتكم الطريقه هذه متفق اللي كاينه خاصه بهذا ليكزيرسيس، ولكن انت خاصك تعلم الطريقه اللي عام بصفه عامه هي هذه، حاول تعاودها باش تستافد بزاف. دونك الكيستيون الاخرى قلنا هو كالكولو طرافي دو بوا. هاد الكيستيون ما كايناش في لا سيري ولكن غنزيدوها. كالكولو طرافي دو بوا اف بريم، كالكولو طرافي دو بوا اف بريم لور دو ديبلاسمون من سي حتى ل تي. دونك لو طرافاي دو فورس دو فروتمون عفوا الطرافاي دو فورس دو فروتمون اف بريم من سي حتى ل تي. قالوا لي ان هاد لا فورس اف بريم كي دايره؟ قالوا لي انها طونجونت وعندها وكتكون عندها كيفاش كيكون عندها كتكون غاديه في لو سونس اوبوزي دو موفمون. دونك اف بريم غادي تكون طونجونت لا تراجيكتوار سي دي. صافي. طونجونت ما رسمتهاش مزيان. دونك يعني عندها دو سونس اوبوزي مع سي دي. داكوغ. دونك كيفاش دايره مع سي دي؟ كيفاش الا كان طونجونت مع سي دي وعندها دو سونس اوبوزي يعني لونكل ديالها مع سي دي شنو غيكون؟ هو بي. يعني اش بحال اللي كنعتبروا ان سي دي راه واحد القطعه اللي هي ريكتي، واحد القطعه اللي مستقيميه. صافين. دونك كنعتبروا ان علاش؟ لان اف بريم راه قال لك اشاك فوا اشاك انستون اف بريم راه طونجونت للسي دي. يعني في واحد لانستون بيجي تشوف الزاويه اونتر اف بريم و سي دي كيساوي لو طرافاي اونتر لو طرافاي دو اف بريم في الديبلاسمون سي دي هو اف بريم فيكتور اف بريم في فيكتور سي دي كيساوي هو اف بريم فوا سي دي في كوسينوس الزاويه بيناتهم. داكوغ. الزاويه اونتر اف بريم و سي دي. دونك في واحد لانستون اف بريم طونجونت للسي دي، اف عندها لو سونس اوبوزي ديال سي دي دونك كونفوندي مع طونجونت ليها دونك لونكل بيناتهم هو بي. دونك كدير هو كوسينوس بي تو سامبلومون. اف بريم عطاوني هي 2 نيوتن حتى هي عطاوها 2 نيوتن في ليكزيرسيس، و سي دي راه ديجا حسبناها لقينا فيها 0 فوا 0.60 792. داكوغ. دونك هي نديرو ابليكاسيون نيميريك وما نساوش موان، نسينا موان ديال كوسينوس بي، نسينا موان ديال كوسينوس بي. دونك هي كوس 2 موان 2 فوا 0.792. دونك هي موان 500 دونك 584 اش جول. دونك هذا هو ليكزيرسيس. متفقين نحاولوا تعاودوه. سي بون اكزيرسيس غتشدوا فيه شويه لا باز. داكوغ. حتى نديروا ليكزيرسيس ان شاء الله ليكزيرسيس نيميرو 6 ان شاء الله. ليكزيرسيس نيميرو 6 غادي يكون ان شاء الله واحد ليكزيرسيس ديال الغوطاسيون. دونك واحد الان ما درناش شي كا ديال الغوطاسيون. دونك غادي نشوفوا لو طرافاي دو بوا يعني لو طرافاي ديال فورس في الغوطاسيون يعني في ليكزيرسيس الجاي ان شاء الله. نتمنى انكم يعني تتبعوا معايا في ليكزيرسيس الجاي ان شاء الله. راه غادي نديروا واحد لا سيري اخرى ديال يعني لي طرافاي دو بوا حتى هي راه طلبتوني عليها غادي نديرها ان شاء الله. دونك نخليكم مع الفيديو الجاي ان شاء الله. ابيانتو. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.